قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن طالب ضعيف بيتعرض للتنمر وبينتحر، فبيدخل جوه روح زعيم عصابة وبينتقم ليه. فيا ترى ينجح في الانتقام ده ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع سيكيونغ اللي بيوزع كراسات الدرجات الخاصة بيهم، بس بيمشي لما المعلمة بتكون عايزاه. على الجانب التاني بيكون يون او اقدر اقول كيم ديوك بيضرب في كل الاشخاص المتنمرين اللي كانوا بيتنمروا عليه. هو بيكون بقى كويس جدا في القتال، في حين ان المعلمة بتكون عايزة سيكيونغ يساعد هيون علشان يتخلص من التنمر اللي عليه من هونغ. بس اللي ما تعرفوش ان هيون بيكون بيضرب فيهم، ولما بيخلص عليهم كلهم بيروح لهونغ اللي شايفه انه فرد من عصابة، فبيعرفوا انه فعلا الشخص التاني من عصابة مشهورة في كوريا، وبيكون فرحان جدا. بس المعلمه وسكيونغ بيشوفوا ده وبيستغربوا كتير من اللي بيحصل، وسكيونغ بيشوف التغيير اللي حصل له فبيفوقوا وبيكونوا خايفين منه وعايزين يمشوا، ومش عاوزهم يتحدوا المعلمه واللي بتيجي وعايز تعرف ايه اللي بيحصل هنا، وشايف انه كان بيدافع عن نفسه. وونغ مستغرب عشان هو ضربهم كتير اكتر ما ضربوه اصلا. بس بتقرر المعلمه انها تعاقبهم وبتكون خايفه على هيون، وده بيضايق هونغ جدا. فبتروح تقول له ان عانى السنين اللي فاتت منهم، وعلشان كده اكيد قرر مواجهتهم، وانها سمعت انهم بيتجنبوه، وان المدرسه تساعد عن طريق لجنه مخصصه لده، وانها بتعاقب المتنمرين، وان اللجنه دي ممكن تنقل هونغ من المدرسه اصلا. وبيكون مش عارف اي اختصار لاي حاجه اصلا، وبيروح يمشي وبيفكر في ان ازاي هيعرف يجيب ابوه لجنه الانضباط علشان لازم يجيب اهله اصلا، وبيطلب منها انه يتكلم مع هونغ، وبالفعل بيكون رايح له اصلا بس مش بيلاقيه. فبيروح يشوف انهم بيتنمروا على باقي الطلاب، وبيكون مش حابب ده، وبيرجع المليوم تاني وبيشكروه على طول وبيمشوا. بس هونغ بيجي بيوقفه، ولما بيكون صاحبه يتكلم بيضربه على طول وبيخليه مش قادر يقف، وبيروح يعرفه انه بيحاول يتجنبه على قد ما يقدر علشان ما يدخلش معاه في صراع، وبيخلي بقى زمايله ينحنوا قدامه زي القرفصاء علشان هو سامع ان المدرسه هتعمل لجنه الانضباط، وبيلاقي انهم مش خايفين منها خالص، وبيخلوا الطلاب الضعفاء دول يشهدوا انه ضربهم وعاوز ينقلهم من المدرسه. ولما ونغي بتعصب عليه بيروح يوقفه على طول وبيضربه هو وباقي اللي معاه، وعلشان كده بيخافوا منه طبعا. فونغي بيشوف الوحمه اللي عنده وبيتاكد ان هيون في ايه علاقته بالعصابه، ولا يكون اتعلم القتال من كيم ديوك ده، ومش عارف ولا اتغير فجأة وبقى يضربهم. فبيعرفوا انهم كانوا بيتنمروا عليه عشان شخص فاشل، فده عادي. فهيوم بيعرفوا انه ازاي يحكم على شخص انه فاشل، وعاوزه يحذف كل صور والفيديوهات اللي معاه، ولو شافها تاني فيموتهم، وبيخلي الكل يسمع كلامه على طول. فبيعدي الوقت وبيروح يشوف الحلم بتاعه واللي عاوزه، وانه عاوز يوقف التنمر، وبيفتكر وقت ما ضربهم وشاف انهم مش خايفين من اي عقاب من المدرسة، وبيكون لسه يتابعهم اصلا، وعاوز يكون اصدقاء ويبقى عنده، وبيكتب كل اهدافه واللي منها ان يخلوا مناجحة تاني في حياتها بدل حياة السكر اللي كانت فيها دي، وكمان انه يوصل للجامعة، وبيلاقي ان ما عادش غير اسبوع الامتحانات. فبيعدي اليوم مع وصول المتنمرين المدرسة، والمعلمة بتستغرب منهم اصلا، بس لما بتخلص هم بينادي عليه قدام الكل، وبيعرفوا انه بلاش يتأخر على الدراسة عشان بيشتتوا، وبيعمل ده قدام الكل وبيتصدموا ان ده بيحصل اصلا. فانا بيكونوا المتنمرين بياخدوا كل حاجة من الضعفاء، وعلشان كده يوم بيروح ليهم وبيدافع عنه، وعاوز يبطل يتغيب عن الدراسة ويبطل تنمر، وبيخلي بقى مساعدينه يسمعوا كلامه اصلا وبيمشي. فبيكونوا متضايقين من اللي بيحصل ده ومش عارفين يعملوا ايه معاه علشان ما عندهمش القوه اللي عنده دي اصلا. فانا بقى الطلاب بيتكلموا على ان يون هو اللي ضرب هونغ وخلى وشه يتبهدل كده، ولما بيعدي من قدامهم بيشوفوا في ان كل حاجه فيه اتغيرت، بس لسه مش عارفين ازاي يضربوا اصلا. فبنروح لسكيونغ اللي بيكون عمل طلب تحليل وراثه لهيون، وبيتكلم مع الشخص اللي عمله الاختبار ومش عايز ان ابوه يعرف بيه، وده مقابل انه يدرس لبنته. فبنروح لجونغ ودونغ وهم معاهم صور ام هيون وبيتكلموا عليه وشايفين في انه غريب، بس هو في نظرهم طفل في النهايه وعايزين يضربوا اصلا ويجمعوا رجالتهم. وجونغ كان بيتمنى وجود كيم معاهم كان خلص كل حاجه في ثواني، ومن الواضح ان لكيونغ امرتهم بحاجه تجاه هيون وامه. فبنروح لسكيونغ اللي بيطلب من هيون دفتر العيله، وبيلاقي في ان ده اللي عايزه منه، بس يوم بيسال على خروجهم سوا، ولما روح ابوه عمل فيه ايه علشان كان لازم يقول له ان هو اللي اصر عليه ان يخرجوا سوا علشان ما يعملش في اي حاجه. بس سكيونغ بينكر ان حصل حاجه وبيمشي على طول، وهيون بيروح لهونغ وعاوز يتكلم معاه، فبيروح يساله عن علاقته بسكيونغ، فبيعرفه انه كان بيتابعه على طول وكان الكل شايف انه مترصد، وعلشان كده هيون بيضربه، بس بيقولوا ان كان بيتابعه علشان عاوز يكون صاحبه بس مش اكتر. والحقيقه ان سكيونغ قدم تقرير ليه، والحقيقه انه اتخدع من سكيونغ عشان ابوه مدعي عام وعيلته غنيه، فاكيد اتخدع فيه زي باقي الطلاب. بس يوم مستغرب لما جاب سيره عيلته وقابله في المكتبه، وبيفضل عاوز يعرف من هونغ اكبر قدر ممكن من المعلومات عن اللي كان بيحصل واللي بيحكي
بيحكي عن حياته قبل كده والتنمر، وانه كان بيختفي على طول ومحدش بيلاحظه، وعلشان كده كان عاوز يقربوا ليه بسبب التنمر. ومن هنا هيون بيعرفوا في انهم هيمشوا سوا من جديد، وبيروح يقلبه وبيمشي، وونغ متضايق من شخصيته الجديده، فبيروح الفصل وبيلاقي ان الكل بيتقرب من سكيونغ، وبيفتكر كلام هونغ ومش عارف هو شخص طيب ولا وحش، وبيقارن من كلامه وكلام هونغ اصلا. فبيعدي الوقت وبيقرر يروح يدرس، وبيحاول يراجع مع الحل والامتحان اللي حصل، بس يوم بيكون عنده غلط وبيتضايق طبعا. فبيعدي الوقت ومن جي وبارك ويجي بيعرضوا على سكيونغ انهم يخرجوا، بس بيرفض. وكمان هيوم بيكون مش طايق حد وبيخرجوا لوحدهم، وبيفضلوا هما الاتنين في الفصل، وعلشان كده سكيونغ بيروح له، وهيوم بيكون عاوز مدرس خصوصي، وبيلاقي ان كل امتحان غلط حرفيا رغم انه سير كتير وكان بيدرس. وبيروح يترجى من سكيونغ انهم يدرسوا سوا اصلا، وبيفضل يعمل ده، بس سكيونغ بيرفض. وفجأة التلاتة دول بيوصلوا وبيستغربوا ان مع يون مترصد، واللي بيكونوا عاوزين يدرسوا معاه علشان هو متفوق ويفيدهم، بس يوم بيكون شايف انهم صحابه وعلاقتهم غريبة، وبيقرر يتدخل وبيكون عاوز ينضم ليهم برضه. وده اللي بيأكده سكيونغ، وبيقول انه مش هينضم ليهم غير مع يون، وده بيعصبهم وبيمشي على طول. فيوم بيستغرب منه عشان هو بيرفضه على طول، فليه ما رفضهمش؟ فبيعرفوا انه مش بيهتموا باللي بيحس بيه، وبيكون مش عاوز يعرفه، بس يوم بيقول له انه هيعمل اي حاجه مقابل انه يعلمه ومش هيستغله وبيمشي. فيوم بيروح الحمام مع الاشخاص دول اللي بيتريقوا عليه وعايزينه ما يتعاملش معاهم، بس بيروح بيتحداهم في اللعب، وبيكون بيعرف يلعبها بشكل كبير، وكان بيحسد الاطفال عليها علشان ما كانش بيعرف يلعبها هو كبير. وبيتحداهم على الكوره، بس ناس سكونغ بيفكر في كلام هيون ان يعمل لها اي حاجه، وبيتفاجئ ان الطلاب يتفرجوا على منافسه هيون اصلا، وبيروح يشوف لعبهم، وفجاه بيجوا نتائج الاختبار، واللي بيعرفوا ان هيون وامه ونتائجهم زي بعض، وده بيضايقه علشان هو كده هيون اللي عارفه، واللي بيروح يلعب وبينجح في تجاوزهم على طول. وسكونغ بيفتكر كلامه ان الناس بيتغيروا اصلا، وبيلاقي انه كويس جدا وشايف ان مفيش حد بيتغير بالشكل الكبير ده. وفي الاخر هيون بينجح انه يكسبهم، وبيروح يعرفهم في ان طالما ما شافوش بيتعاقب حد يبقى كلامه غلط، علشان اللي بيعملوه ده مش كويس خالص، وانهم لو فضلوا يصدقوا اي حد كده فهتكون نهايتهم وحشه. وبينجح في التغلب عليهم وبياخد الكرة، وسكونغ بيقرر الدراسه معاه مقابل انه يفضل على وعده بتنفيذ اي حاجه. فبيروحوا لمكان الدراسه، وبيلاقي ان سكونغ حجز المكان كله من مال هيون، وبيصدموا، وده علشان يعرف يركز معاه اصلا. وبالفعل بيروح يخطط عشان ازاي يدرس، وان مفيش قدامه غير خير واحد بس، وهو التخلي عن الرياضه، ولازم حاليا يركز على المواد التانيه علشان يعرف ينضم لجامعه سيول، وعاوز يبدا بالانجليش الاول. ولما بيعدي الوقت سكونغ بيلاقي ان هيون بينام، وعلشان كده بيفوقه على طول، وبيقرر انه يمشي ويفوق نفسه شويه بما انه كان سهران الايام اللي فاتت دي، وبيروح يشتري له مشروبات، واللي مش بتعجب سكونغ خالص، بس ان يوم بيكون عاوز يعرف او عاوز منه ايه مقابل مساعدته ليه في الدراسه، ومستغرب ان لجنه العنف مش بتنفذ اي حاجه كده. فسكونغ بيعرفه في انها بتتعامل داخل المدرسه، وبيفضلوا عاملين حساب كل حاجه، وان الشخص اللي ضايقه مفيش حد بيعرف يحميه، وعلشان كده الحل هو ان يقتله او الشخص اللي بتنمر عليه ينتحر، وان العالم ده مش هيتغير، وشايف ان القتل هو وسيلته الوحيده، وبتكون جواه حاجات كتيره وحشه. وهيوم بيلاحظ ده بس بيمشي على طول عشان يدرسوا. فبيعدي اليوم وباقي الطلاب بيستغربوا نتغلب على جاهيون علشان ده اشهر واحد في السله، وبيكون شايف انه بيعرف يلعب كره القدم والسله، وشايفين في انه كويس، ومستغربين انه كان بيخفي مهاراته اصلا، وبيقرروا يلعبوا بعدين. فالمعلمه بتيجي وبتوزع عليهم بطاقات الاداء المؤقت، واللي بيكون هيون جايب فيها درجات وحشه جدا، وسكونغ بيكون شايف انه فاشل ووحش جدا، وحرفيا جايب 0 أو 1، وعاوز يدرس بشكل كويس الفتره دي قبل الامتحان الاخير، وعاوز انهم يشربوا حاجه قبل ما يذاكروا سوا. ولما بيروح يجيب خمره بيستغرب وبيرجع في كلامه، بس سكونغ بيشوف اناناس، وبيفتكر كلام الخادمه ان هيون عنده حساسيه من الاناناس وكان هيموت منها اصلا، وبيفكر فيه. فبيروح يعزمه وبيستعد عشان ياكله، وعلشان كده سكونغ بيعرض عليه انه ياكل الاناناس ده، وده الطلب بتاعه، ولما بيكون ياكله بيمنعه، بس بيقرر ياكل حلوى فيها اناناس، وبيروح يتخنق وبيقع على الارض وبيقلع عليه. فبيروح المشفى وبيفوق بيكون التورم خف، وبيزعق فيه علشان ازاي محدش قاله انه هيموت من الاناناس، وازاي هو هيون رغم ان نتائج الاختبار اثبتت ان هو، بس هو مش شايف ان هو اصلا. وبيفتكر وقت طلب هيون من سكيونغ مساعده وطرده من بيته، وقتها ما عرفش ينام وحاول يتواصل معاه، بس ما عرفش وكان خايف لا يتاذى بسببه، وما عرفش يتجاهل اللي حصل ده، بس لما قابله وعرف انه مش هو اتصدم وخاف يكون مات بسببه، والحال انه عامله ببرود وجاب اللوم عليه. ومن هنا بيقوم وبيعرفه في انه هيرجعه وهيبقى يعتذر ليه، وده في المستقبل، وعاوزه يبقى يساعده، وبيصدقه في كلامه بالفعل وانه يساعده مقابل عوده يوم من تاني. ومن هنا بيروح يساعده على الدراسه والمذاكره بالفعل، وبيفضل يهتم بيه ويذاكر له في كل الاوقات اصلا. فبنروح لجونغ ودونغ
يونغ اللي بيوصلوا، وجونغ بيروح للشباب دول واللي بيكون هونغ وزمايله وناوي يسألوا عن كيم ديوك علشان يتعلم القتال منه، ودونغ بيسمعهم اصلا وبيعرف هم في مدرسة ايه، وبيلاقي ان باقي مساعدينه وصلوا وبيكون ناقصهم واحد، وبياخدوا هونغ وبيمشوا. فبيكونوا ماشيين وبيلاقي في ان في ناس واخدين امه، وبيجري على طول وماسك يونغ وبيصدمه هونغ لما بيشوفها، والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى هيون يعمل ايه؟ ده نعرفه الجزء الجاي، فما تنسوش الاشتراك في القناة حلوين وتفعيل الجرس. سلام.